ما تشربش مكمل غذائي ميلاتونين قبل ما تشوف هاد la vidéo. ابعث الهضرة هذه لصاحبك اللي ما يرقدش الليل كامل، يقعد يتقلب حتى 4 تاع الصباح وما على بالوش واش لازم يدير. معاكم دكتور سامي، طبيب ينشر الوعي في المجتمع الجزائري. صوتوا عليه باش يكون من الخمسة الاوائل المتاهلين للنهائي في مسابقة عربية واسمها Digital Creator Award. مليح لو كان تعرفوا بلي الميلاتونين الطبيعي يتفرز في المخ تاع الانسان من 9 ل 10 تاع الليل حتى 4 تاع الصباح كي تطلع الشمس. المكمل هذا يعاون الانسان باش يرقد profondément، يعني بعمق. نوض نوض ما يسمعش. التاثير تاع الميلاتونين يبدا مور نص ساعة حتى لزوج سوايع مور ما يشربوا الانسان. Ça sera très intéressant لو كان تزيد له واش نهضر لك دوكا. اولا tisane تاع النعناع تعاونك باش ترولاكسي. ثانيا milkshake banane، بمعنى الحليب مع البنان تخلطهم تشربهم قبل ما ترقد، لانه يحتوي على le tryptophane، c'est un précurseur اللي تخدم منه la sérotonine. السيروتونين هو هرمون راح يعاونك للاسترخاء والنوم وخاصة تحسين المزاج. شوفوا نقطة مهمة هذه، انطلاقا من الوقت اللي راح تشرب فيه la mélatonine راح تحبس فيه التليفون، مواقع التواصل الاجتماعي، القهوة، لاتاي، اي منبه. مور نص ساعة راح تشرب du magnésium، ماشي اللي جات، كاين عدة انواع، citrate de magnésium اللي راح يعاونك على الاسترخاء وبالتالي النوم. هذا كامل اللي هضرتوه ما راح تشربوه لمدة طويلة، court terme، خاصة للناس اللي عندها مشاكل صحية لازم تشوفوا la notice لانه كاين des contre-indications. وما تنساش تصوت عليا، تحفظ la vidéo هذه وتبارطاجيها للناس باش يستفادوا معاك.